أزول خير الرباح في اللون السقوغايا غدغروان تيكلت النظام سدو روسات لي روسات بوساكيا اش كيفات اطاس ما كتوين بوغ la recette السردين c'est la façon les restaurants ناغ امشي تسباين ديال les restaurants اكل la salade المقارون صريغ ما تتسيي ما اكون تعجب اطاس وندينا كمية la vidéo ورثيت الاخبار دي les commentaires. حبوبات كولا، احلى سلام ليكم واحلى تحيه ليكم. شكرا شكرا على التعاليق الجميله، شكرا كي جيتوا بقوه الى قناتي. نشكركم نشكركم قد ما نشكركم قليل. اليوم كولا جبت لكم زوج وصفات، وحده تاع المقارون سلطه المقارون، وحده سردين على طريقه المطاعم فاخره وتشهي. نبداو على بركه الله، نبداو بسلطه المقارون. نحكمو الماء نحطوه يغلي، ومن بعد نحكمو مرق الدجاج وشويه ملح. كي يتغلى نحطو هذاك المقارون. انا خيرت هذا الشكل وانتم خيروا الشكل اللي تحبوه. انا كتوي مزوره غادي المقارون طفى غامان ويزاكنا راه غاسن شويه الملح، راني غاسن يوث جامبوت سميتو يا زيت سيسينا وزاكن ومني ري غاس المقارون اللي روسور وتجي خذ ديال الغرضيس ودو غاي غاسردين النيا. من بعد مي السرد غير كليا كسراسو كيزرماني سرد خطر بيا ادو غايا غاس خدمة يوث نتتبيلا نعيون يون وخيوط وفو مخيوط كما قال اش كيف فغد الفنينس وريحة ينس اش كتميح ذاك حوايج غيا قاقا داير مكتويم كولا كتهند وراضيه النجمة. خماد شوية الكمون، شوية فيفيا فركان، شوية الكزبر، اكل شوية الكركم سيسينا راسي فيفي زكا ذاك كان حوايج هذاك، اكل الملح، اكل الشطح واسمو تيشيرت جمع نكس زيت وزمور سيسينا جمع لازم شوية الكزبر، اكل شوية المعدنوس افاد mélange top du top روعة. اش كيف الفنينس ضحكوا غايك فلاس اش كيت. حبيباتي السر الأول في هذا الوصفة هي هذه التتبيلة الرائعة، تتبيلات على شكل كيفاش يمدوها في المطاعم، عندها ذوق خاص ورائع. في هذه التتبيلة نسحقوا سمو التوابل. في هذه التوابل نسحقوا شوية كمون، شوية كزبر، كركم، وفلفل أحمر، وثوم، ونخلطو كامل نجمعوها بزيت الزيتون. هذاك زيت الزيتون لازم نخلطوه مليح مع هذوك التوابل حتى يتجانسوا. ما على باليش اذا قلت لكم الملح ديروا غير شويه ملح، خاطرش تشوفوا وعلاش قلت لكم شويه ملح، ما تكثروش الملح في هذا المرحله. اقطعوا لها شويه كزبر وشويه معدنوس وتجيكم البنه خطيره. وانتظروني في السر الثاني تاع الوصفه تاع النهار اليوم. امكي وندنيغ السر مزوارو غيدي في كان السردينة كي غاش كي تهان فكي غاونتي ال mélange كي خدمة غلا قاقا اداو ذا خدمة ديك الكمون الكزبر وثلاثة هذا كيف فيا فركان تسوني غاوندو دي بارنر في فيا فركان مي ذاك ثلاثة شوية الكركم، شوية فيفيا زكوا في الشرت جمعت زيت وزمور سيسينا كزمتاس الحشاوشاكيا الكزبر وكذا المعدنوس خياطتن اباري مي خيض طريبيا اسمير تني السردين او ميلونجي كلشي لما يحرث شي طح كان ذاكيا خاطر ومن بعد توي ماشي ما وندنا شي طح كان خاطر مازال la deuxième étape دينا غتزرم شي مي وندنا غير كان شويه الملح mélanger très bien السردين اكل الدرسايا اذا وانت فكا سيسينا غادي نكمل امكياث السب السردين غي وساكيا ما تبغم دار ذاكيا تثاكل j'aime وتثاكل commentaire از ديساين la vidéo وتتعاونم شويه ايوا كانت avancer غير زداد. حبيباتي خلطوا مليح الدرسه مع السردين باش هكذا تدخل كامل هذيك الدرسه في السردين. وبعد كما كتشوفوا راني نخلط فيه مليح باش كامل السردين يحكم هذيك الدرسه. كما كتشوفوا تبان تبرق تبان la couleur تاعها تشهي. ومن بعد حطوه في طبسي غلفوه خلوه تتشرب شويه الدرسه ما بيد نوجدوا المقارون. اذا وصلتوا لهنايا ما تنساوش كولا ما تبخلونيش بال j'aime اللي طلع لي la vidéo يرحم والديكم، ربي يخليك يخلي لكم العزاز عليكم. انا نقول لكم شجعوني دعموني ان شاء الله يا ربي تلقاو غير الخير. voilà ذاك ثغلفغ أكلي وثرغ س frigidaire. إوا كان هذ كمية la recette ني تيسناث la recette ني وندنيغ سميس المقارون comme salade bien sûr. ثفغد أشكيت ندينيغ نتشات وتنروي راه أو ندينيغ جربت les recettes بوساكيا واستهزيت راه. اما كتوايم المقارون ني يوجد وجاجة ثرا ذي فسي خاطر ما هجمت ذي فسي هذه مشاو ندي نديني غادي تفغال الفناين شكي تجد la forme ينس اكاكيا هي قد تفهم la forme المقارون ça dépend la forme يستخدمم mais بصح يقاد بصح يقاد يفسي خاطر des fois نجاجة ذي فسي ça arrive mais يكون وذاكيا ونديني استت يقاد يطف شويه غيمانيس سي سي انا ميك قدر très bien يقاد يقدر très très bien. ارثت داخل وضبسينا نطبق قولي تخب تسوجد ماشي هي تخبي هي تسوجد. ذاكي ثورا كولا ثرا يساين وجدن غورس ما يكون ويه ما ستانو من الحوايج ثياب ام ال maïs ام فلفل زكواغ ايني ونهوان. المهم اين تتلمو كي la salade voilà كي ناري غاساين يوجدن غور ديك وخام كون وي غير ثاس كل يوم سير اين سيهوان. ذاكي يفصي نكينا كي خما زدغ تشي طاح ذي ال mixeur وتزض ترى ما يغاي ذا منجورة وانتي ديك زمذان يكزوم يقاد يفروي ومنيا voilà ديوث كان le tour ارسين بركا حفست ايوا كنو ديفروي راه يفصيني ومان اني غاس داني في فلفل تكزمارتي كان كي ديال ال mixeur كيف كيف. voilà ما كتوايم استي دار غير كل يوم ومن بعد الجهه غير اختي ملايين توفتيين تبوات. كمية la vidéo اتوايم كاد نسوجد la salade نا غاد فغد اش كي تلفنينس وتضربو ضرا. حبيباتي المقارون بعد ما صفيناه نحطوه داخل طبسي كما كنتو تشوفوا وين نقدموه. حطيت بصل قطعتها باك بال hachoir تقطع ما تخلوهاش تطلق الماء تاعها، وفلفله حلوه كيف كيف قطعتها باك بال hachoir، وزدت لها بيض مغلي. انتوما ديروا واش عندكم، الا عندكم maïs زيدوا، ولا عندكم واش تحبوا، المهم les champignons الجبن واش تحبوا ديروه، تجي سلطه هايله خفيفه وبنينه وتشبع في نفس الوقت. هنايا قطعت له كامل هذاك البيض، انا ما درتلوش بزاف حوايج، درت له برك زدت له le thon في الاخير وهذا ما كان. خرجت السلطة رائعة، كليناها بالسردين وخرجت ما تنشبعش والله العظيم بنينة فوق اللازم. هادو غير حالة ما السردين ني هادو واكيد ال service سينا ونتفكا غادي السردين ني ذاك طفاغ شوية الفارينة شوية بورن اري غاستن ارني غاسل ملح ورني غاس شي طاحي فيه في بركان هذا mélanger ياك رفاني الحوايج في ذيك ود دماغ السردين ني تدماغ شي طاح شي طاح كان خاطر ما الا كانوا تبغي ما تسبموكا في ذيك هذينا وين نظن يتمسال هذا ولا نادي قيم زديك voilà كي يخدم عن كيني داير وين نظن اهي تسباغ ثمديت ما دلحق كان وراوي وسيلاكوي اهي دفني بوا هذا جديد وكيا اهي تزوج كان الفطور نعم كي وركازيو. حبيباتي السر الثاني اللي مد السردين تاعنا ذوق المطاعم ولا ذوق رائع، حكمت شويه سميد شويه فرينه زدت له فلفل كحل وشويه ملح، خلطت السردين ناخذ شويه كميات صغيره ومن بعد نبدا نقلي فيه كما راكم تشوفوا. ما لازمش تطبخوه على ضربه، باش هكذا تاكلوه جديد. انا حطيت الباقي في الفريجيدير كي يجوا ولادي من المدرسه نقليه لهم، ياكلوه جديد وسخون voilà. وهنايا كما راكم تشوفوا راني نقلي فيه وبقات لي شويه سلطه من البارح ما حبيتش نرميها نوجدها له في الطبسي خاطرش راجلي يحب السلطه يموت على هاد السلطه. donc هذا هو فطورنا لنهار اليوم. اسمو سلطه المقارون واجده والسردين راهو يطيب وسلطه درك نوجدها في الطبسي. نقول لكم ما تنساونيش ربي يخليكم بال j'aime وال commentaire شباب. شوفوا كولا هنايا راني نسقم في السردين تاعي، ما نحبش نرمي هكذا في الطبسي. انا دايما نموت على اسمو même في التقديم لازم يكون الشكل تاعو راقي باش هكذا يشهينا كي نشوفوه، يشهينا قبل ما ناكلوه خاطرش العين تاكل قبل الفم. c'est pour ça لازم نشبحو الطبسي تاعنا باش يعجبهم. نكمل نطيب السردين تاعي ونحط le thon واسمو لسلطة المقارون ونخلطها. درك نوري لكم الأطباق واجدة على سطح العمل. ثاني هي سردينة يبقى la salade ناخذ وجد كلشي وجده في ثيكلت la salade المقارون تفضش كي juste انا غا شويه le thon ثورا غاس ما يدبوي ما par exemple ويش السردين انو ثاس la mayonnaise تفغد la mayonnaise الله الله اش كيت mais comme نكون السردين فغي غا خلطه كلش c'est pour ça ساري غارا سميت la mayonnaise sinon تفغد la mayonnaise اش كيت. يعني غاد شويه préparer شويه la vinaigrette سويت نرافق la salade ناغ المقارون la salade نظام الشياضه. voilà ثان كلشي وجد يفغد اشكيف وفنين. ان شاء الله يا رب تزيم كان les recettes بوستاكيا ويتدعم الخير. اثاني هي les plats ناغي وساقي وجدن فغنداش كيثن الفنا هذا الفنا يزادن او ندينيغ شباحة les plats بوستاكيا اكون نتجا وذا وندينيغ ثاني ميرتا مقرات على فيديو دي ان شاء الله ما يبغاو حنين بجمال أطباقي لهذا لنهار اليوم. نقول لكم شهدكم في الجنة، خليتكم في أمان الله إلى فيديوهات أخرى إن شاء الله.